بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على مولانا رسول الله. أحبائي الأعزاء، اليوم كما وعدتكم غادي نشوفوا الجزء الثاني من لي ديستريبيوتور، وهذا الجزء هذا غادي نتكلموا على لو فونكسيونمون على الانتيريور ديال ديستريبيوتور، وغادي نشوفوا الشيما ديال ان ديستريبيوتور غيال وكومون il fonctionne à l'intérieur، بلوس اننا غنشوفوا لا كوديفيكاسيون ديال لو ديستريبيوتور. دونك هنا عندنا اون كوب ديال ان ديستريبيوتور ديال 4 دومي. تلاحظوا كاملين بانه سي ديستريبيوتور ديال 4 دومي، وحنا شرحنا بان لو ديستريبيوتور تنعرفوه بلو نومبر دوريفيس و لو نومبر دو بوزيسيون اللي فيه. دونك هنا عندنا 4 اوريفيس، الاول الثاني الثالث والرابع و دو بوزيسيون. تلاحظوا بان لا بريسيون تدوز من هنا بالاحمر وغادا خارجه، وهنايا ليفاكياسيون او لا ليشابمون ان البرد ها هو جاي من الازرق وراجع من هنا. وبالتالي هاد لو ديستريبيوتور كما تلاحظوا واحد لو غوسور اللي كاين هنا فيه، وبالتالي نقدروا نقولوا بان هاد الديستريبيوتور راه اليمون ستابل، يعني اننا الى اكسيونينا لو ديستريبيوتور لاحظوا اننا تنكومبريميو هاد لو غوسور هذا، وبالتالي تنبدلوا المنحى ديال لير ناري يدخل. بالتالي لير قبيله كان دايز من هنا وخارج، دابا الان دايز في هاد لا بوزيسيون وخارج. بار كونتر ليشابمون دايزه من هنا وخارج. اون فوا غادي نرولاشي لو ديستريبيوتور غادي يرجع لا بوزيسيون ديالو انيسيال، وبالتالي غادي يرجع ليا البرد من هنا وغادي يخرج البرد من هنا. Donc c'est tout simple. Donc لاحظتوا ان comment le tiroir se déplace، وكاين لان كاين ان ديستريبيوتور اللي هو ا كوموند مونوستابل وكاين اللي بيستابل. نقدروا نشوفوا هذه الحاله هنايا، هذا سي ان ديستريبيوتور ا كوموند مونوستابل، ولاحظوا لو شيما ديالو كاين هنا ملي غادي نعطيوه لير، يعني غادي نعطيوه البيلوتاج ديال لير، ولكن كاين الرسوم من الجهه الاخرى اللي غادي يردوا. بار كونتر هذا تنقولوا بيستابل لاننا تنكومونديو بنوماتيكمون من لا غوش و تنكوموندي بنوماتيكمون من لا دروات، وبالتالي تنقولوا ان لو تيروار فا سو ديبلاسي، فهمتي ولا لا، اون بريزونس ديال ان سينيال بنوماتيك. يعني ما هنا بالتالي نعطيو ان سول سينيال كافي باش نعطيو لهنا، ولكن لو روتور ديال لو تيروار غادي يرجع ب لو غوسور كما قلنا. دونك هنا اننا تعرفنا على كيفاش تيدوز البرد من الداخل وكيفاش تيديبلاسا لو تيروار ديالنا الانتيريور. دونك نشوفوا دابا ان اكزامبل غيال. دونك نشوفوا مثلا واحد لو ديستريبيوتور ديال 5 دومي هنايا، ونشوفوا دونك هذا هو لو كور ديال لو ديستريبيوتور، وهادو تيتسماو لي دو فلاسك افون فلاسك اريير. هذا لو تيروار كي فا سو ديبلاسي ا لانتيريور ديال لو كور، وهنايا واحد لو جوان ديتونشيتي اللي غادي اسيري ديال ليتونشيتي ديال لومباز مع لو كور ديال هنايا، وبالتالي باش ما تكونش اوكين فويت ديال هنا. تلاحظوا بان هنا كاينين لي 3 زوريفيس ديالنا، وكاين بالتالي دونك كاينين لي 3 زوريفيس هنايا، لان لومباز ديال ديستريبيوتور سير لاكيل لي ديفيرون تويي سورون برونشي من هنايا. اون فوا 3 زوريفيس ريسيفون لاليمونطاسيون اون بريسيون وجوج ديال لي زيشابمون بيان سور. دونك كيفاش تيتم هاد المساله هادي؟ دونك هنا كاين اون بيتيت انيماسيون اللي غادي نشوفوا كيفاش غيالمون تقريبا تيطرا على الانتيريور ديال الديستريبيوتور. عندنا لو كور كومبوتر 5 لوميير، وحده جوج 3 4 5. هاد لي لوميير يكومونيك افيك لي 5 اوريفيس ديال لومباز. كاينين جوج هنا وكاينين 3 من هاد الجهه اللي شفنا، يعني 3 من هاد الجهه وجوج من هنا. دونك هنا لا شومبر اريير دي فيران اي ريليي ا لوريفيس ديشابمون. دونك هنا كاين ليشابمون، لاحظوا ان لير تيخرج من هنا وتيدوز وتيمشي تيشابا مع هاد لوريفيس اللي خدام. هاد لوريفيس هذا ماتنون الي بلوكي. هنا ملي تنعطيو لير، يعني هذا لوريفيس اللي غادي نعطيو فيه منه لا بريسيون، كتدخل لا بريسيون وتتمشي من هنا وتتخرج. بار كونتر ليشابمون تدوز من هنا وتمشي لهنا. سيبوزون انني غادي نشونجي لا بوزيسيون، ان البوزيسيون تشونجات، بالتالي هذا غادي يتسد، غادي يسدوا ليا هذا، وبالتالي لير دائما تيدخل من هنا، وهذا اللي كان مسدود غادي يتحل. لير هذه المره ما غاديش يبقى غادي لهاد الجهه، وانما غادي يدور المنحى ديالو وغادي يمشي لهاد الجهه. بار كونطر ليفاكياسيون غتولي عندي من هاد الجهه وغادي تمشي. نفس العمليه هي تتبان لكم هنايا، ونفس العمليه اللي تتبان لكم هنا اون شونجون لي بوزيسيون. هانتوما لاحظوا لي بوزيسيون ان لير تيدوز من هنا تيمشي تيخرج. هنا تيبان لك les orifices reliés la chambre ديال لو فيران.
نقدروا نشيماتيزيو ان ديستريبيوتور كما قلت لكم بشاك بوزيسيون راه تتعني لنا واحد لا كاز كاري. هنا puisque le tiroir peut occuper deux positions مثلا، هنا غنتكلموا على لي دو بوزيسيون باسكو لي 3 بوزيسيون تكلمنا عليهم، وكيفاش قلنا بان كاينه واحد لا بوزيسيون ميديان في 5 تيار اللي تتكون الوسط، وشرحنا لي 3 تيب ديالها. دابا هنا غنتكلموا على لي دو سيبوزون اننا عندنا ان ديستريبيوتور ديال دو بوزيسيون. في هذه الحاله هذه مثلا عندي هنايا لي دو بوزيسيون، وكما قلت بان العدد ديال لي نومبر دو بوزيسيون تيكون في لي دونوميناتور بار كونتر ديال وي اكزاكتومون في لو دينوميناتور، والعدد ديال لي زوريفيس تيكون في النيميراتور. دونك هنايا هاد لي فليش تيعنيو لنا لي كاناليزاسيون ديالنا sont représentés par les flèches dont le sens indique le passage de l'air comprimé. لاحظوا ان l'air comprimé غادي يدوز من هنا، par contre هنايا كاين échappement. les extrémités ديال لي فليش كاينين فيهم sont placés en regard هادوك لي تويو اللي غادي يمشيو لينا لو فيران تقريبا اولا لي برياكسيون. Donc on regarde les tuyaux qui vont vers les chambres des vérins de l'alimentation en air et de l'échappement. À un instant donné, seule une de deux cases est utilisée. يعني أن كما قلنا سابقا أن راه بوزيسيون وحدة اللي في واحد الوقت معين اللي تنستخدمه. باغ اكزومبل هاد لا بوزيسيون هنا في الروبو ديالنا، لاحظ بأن لير ها هو غادي لهاد لوريفيس هذا اللي هو باغ اكزومبل 2، وهنايا ليشابمون اللي غادا من 4 غادا ل 3، وهنا غادي نتكلموا على الكوديفيكاسيون ديال لي فيران غادي يجيو ليها باردون ديال لي ديستريبيوتور غادي يجيو لها. الا شونجينا لو تيروار باغ اكزومبل غتولي عندنا هاد لا بوزيسيون، يعني ما يمكنش يكون عندنا في لي دو بوزيسيون في ميم انستون، تكون ان سول بوزيسيون. حنا شفناها بالانيماسيون ديالنا، وبالتالي تيتشونجاو لي بوزيسيون ديال لير. هاد المره غادي يدخل في عوض غادي يدخل هنا، غادي يدخل في لو نيميرو اللي كاين هنايا، وكذلك ليشابمون غادي يتغير وغادي تبان لنا هنايا. دونك كاين نشيماتيزيو ان ديستريبيوتور 3 دومي مثلا هنايا. دونك لي تويو فير لا شامبر دي فيران، دونك 3 دومي عنده ان سول سورتي وغادي تمشي للفيران. نقدروا نستعملوا ان فيران ا سامبل افي كما نقدروا نستعملوا ان فيران ا دوبل افي، ولكن اوبتيريو ليه يعني نسدوا ليه واحد لا شامبر ديالو، نسدوا ليه واحد لوريفيس ديال ان شامبر ديالو. دونك هنا الى اليمونتينا اون بريسيون، لاحظوا اننا ها هو لا بريسيون غادي تمشي وتمشي لو فيران، وهنايا كذلك كاين ليشابمون عنده دو بوزيسيون. دونك الشيما ديالو هي هذه 3 دومي، عاد باش نقدروا نتكلموا على البيلوطاج من بعد. هنا ديال 5 دومي، لاحظوا اننا عندنا 1 2 3 4 5 5 اوريفيس و 2 بوزيسيون، بالتالي حتى هو عنده 2 بوزيسيون، البوزيسيون الاولى والبوزيسيون الثانيه. دونك تكلمنا على 3 دومي، على 4 دومي، على 5 دومي، كاين كذلك حتى 2 دومي و 3 دومي اكسيتيرا. دابا نشوفوا كيفاش غادي نكومونديو هاد لي ديستريبيوتور. هاد لي ديستريبيوتور تيتكومونداو بار ديفيرونت مانيير. نقدر نكوموندي باغ اكزومبل هنا عندي لي دو بوزيسيون اللي كاينين هنايا ياك، وعندي لي نومبر دوريفيس، ولكن عندي كذلك البيلوتاج. وهنا البيلوتاج راه كما قلنا راه تنبيلوطيهم مثلا ب 12 14، وغادي نرجعوا لا كوديفيكاسيون ديال لي ديستريبيوتور لانها مهمه بزاف. اذا باش نكومونديو ان ديستريبيوتور، هنا كاين البيلوتاج اللي هو دو دروات اللي كيبيرمي انك تمشي لهاد لا بوزيسيون، وهذا بيلوتاج دو غوش اللي تيبيرمي تمشي لهاد لا بوزيسيون اللي كاينين هنا. دونك كاين دي كوموند اللي هما الكتريك، يعني نقدر نكوموندي انا هاد ديستريبيوتور الكتريكمون اترافير ان بوبين. كاين كوموندي بنوماتيك ولكن بجوج طرق، يعني بنوماتيك ديريكت اللي هي بيان اونطوندي ان بيلوتاج بار كاز، وهنايا بيان سور راه غادي يكون بيلوتي بلير ديريكتومون، وكاين بيلوتي انديريكتومون، وهنايا تتسمى لو بيلوتاج ديس اغوس، يعني اننا تستعملوا لير عاد باش لا بوبين الكتريك. لاحظوا ان كاين ان بيلوتاج انديريكت، وغادي نسميو هذه المساله غادي نشوفوها في سيرتان ديستريبيوتور اللي تيستعملوا البري بيلوتاج، ولكن تتكون زايده لا بوبين ديالنا هنا ما زايداش، يعني كاين انديريكتومون غادي تبيلوطا. كاين لي بيلوتاج بار بوطون بوسوار، وكاين بيلوتاج بار غالي،
كاين بيلوتاج باغ غوسور. هاد المسائل كامله غادي نشوفوها في لا سيميلاسيون وغادي نشوفوها في فلويد سيم بنوماتيك وغادي نديرو كيفاش نشوفو كاع لي مانيير باش غادي نبيلوتيو لي ديستريبيوتور. كاينين دي سيرتان ديستريبيوتور اللي عندهم بيلوتاج ان بري بيلوتاج. كيفاش دير هذا البري بيلوتاج؟ يعني اننا تنستعملوا لير عاد باش نستعملوا الالكتريسيتي. اون فا فوار هذا يعني اننا عندنا مثلا هاد الديستريبيوتور ديال 3 دومي داكور. دونك عندنا هاد. اذا نتكلموا على البري بيلوتاج، دونك البري بيلوتاج ديال لي ديستريبيوتور هي اننا بارفوا اون ا بيزوان ديال باش اولا باش نربحوا شويه ديال الطاقه، وثانيا يعني الطاقه يعني هاد لابوبين ما غاديش تستهلك لنا بزاف ديال لو كورون الكتريك. اون بليس غادي نديرو اون بيتيت بوبين اللي لان قد ما صغرنا لابوبين قد ما داك لو كومبوزون غيولي مزيان وغادي يكون رخيص، لو كو ديالو غادي يربح. دونك وغادي نربحو لا بلاص فين غادي نديرو ديك لابوبين. اش نديرو؟ اننا تنعطيو لير من هنايا، يعني هذاك ملي تيتاليمونطا بلير تيدفع لينا شي شويه هاد لابوبين تيعاونا عاد باش تيجي اننا تتجي لاكسيون الكتريك باش تدفع لنا لو تيروار. دونك لاحظوا اننا فوالا هنايا في لا بوزيسيون الاولى او عطانا لير عاد باش الكتريكمون تدفع وعاد باش دوزنا لا بوزيسيون. نعاودوا المساله من الاول باش تبان لكم اكثر. يعني تنمشي لير ما هنا تيعاود لابوبين. لاحظوا كذلك شوفوا معايا لو ديستريبيوتور كيفاش تيطرى عليه وشوفوا لو شيما بجوج. يعني فوالا يعني ايات اكسيتات يعني دفعت لابوبين من بعد غادي تجيها ليكسيتاسيون الكتريك باش غادي تدفع ليا التيروار غادي تدفع كامل، وبالتالي ان عاونوا هاد لير هذا باش دفع التيروار، وبالتالي غادي يدوز ليا لير ثلاثه اللي كاين منها. دونك البرانسيب كونسيست ا utiliser indirectement l'énergie électrique pour manœuvrer le tiroir et non directement l'énergie électrique. يعني ما غاديش نستعملوا l'énergie électrique directement. Ainsi l'énergie électrique nécessaire est minimisée et la bobine peut être miniaturisée, gain de la place et gain de la consommation. Ce procédé ne fonctionne pas lorsque le distributeur sert à faire circuler un courant d'aspiration. Au repos, l'air comprimé est bloqué par le clapet. Donc, il est bloqué par le clapet. Donc, et par le noyau plaqué sur son siège grâce à un ressort. Lorsqu'on alimente la bobine, le noyau recule, le noyau il recule, voilà, et l'air peut passer par la canalisation et pousser le tiroir, ou pousser le tiroir qui pousse le clapet, afin de libérer le passage de l'air. Là, lorsque la bobine est désactivée, donc une fois désactivée, l'ensemble des ressorts remet la partie mobile à sa place. Donc, c'est un pré-pilotage ديال لي ديستريبيوتور. دابا ندوزو نشوفو لا فيش تكنيك ديال سيرتو ديال اللي مهمه بزاف واللي قلنا بان فوالا ان توجور سي لا بريسيون. اننا تنتكلموا على ان سي لا بريسيون. دونك لاليمونطاسيون اون بريسيون اي ريبيري ب 1 او لا بي او لا une lettre P. Les orifices d'échappement غالبا تتكون 3 5. lorsqu'il y en a c'est le numéro 3 qui est conservé يعني 3 5. دونك هنا في الروبو راه دائما هذا مسدود وهذا هو 5 اللي تيكون محلول. دونك في الروبو في 5 demi par exemple. L'orifice 4 est relié à l'orifice d'échappement. nous عندنا كذلك هنا دونك نتكلموا على l'échappement تيكونوا 3 5 7 etc. la pression 1 le travail 2 4 والبيلوتاج 12 و 14. نقدروا نقولوا ثاني بلا لتر نقدروا نقولوا بي ونقولوا ثاني ار اس تي وهنا ا بي نقدروا نقولوا 12 و 14 نقولوا اكس واي زد. دونك الله يرضي عليكم هادشي مهم بزاف وبالتالي راه هادي دونك نقدروا نقولوا 10 12 12 14. نقدروا كذلك نقولوا هنايا اكس واي او لا زد. نقدروا نقولوا هنا ا و بي. نقدروا نقولوا هنايا في ثلاثه في لي زيشابمون ار اس تي. ونقدروا نقولوا في لا بريسيون بي او لا نقدروا نقولوا بالحروف بريسيون بي
لي زوريفيس ديال ليشابمون 3 5 باغ اكزومبل. هنايا الجوج والربعة سي لو ترافاي اللي غادي نمشيو لي شومبر ديال لو فيران، والبيلوتاج 12 و 14 هما اللي تيكونوا هنايا في الجناب، هما باش غادي يبيلوطيو لنا لو ديستريبيوتور ديالنا. دونك تنظن الى هذا الحد ان هذا الجزء الثاني ديال لي ديستريبيوتور غادي يكون النهايه ديالو، على اساس غادي ندخلوا الفلويد سيم بنوماتيك وغادي نشوفوا لي بروبريتي ولي كاركتيرستيك ديال الديستريبيوتور وكيفاش غادي نتعاملوا معاه في الانترفاس ديال فلويد سيم. الى هذا الحد اشكركم والى اللقاء في درس قادم ان شاء الله. لا تنسونا بالدعاء ولا تنسونا يعني دير لايك وتورك على الزر. شكرا والى